الفطور اليوم؟ ايش طيب؟ عافية. افتح الباب حجي ماريا، شوف منو على الباب. ويا السلام عليكم حجي ماريا. عليكم السلام ورحمة الله. قاعدين حجي ماريا، ابن جزاء. زين، شلونك محمد؟ زين، انت شلونك؟ انا زين. ها جزاء، ها شلونك؟ محمد، احنا داخل الغرفة، روحوا. عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شلونك جزرة؟ زين. زين، انا رايح. جزاء.